وقتي شحال هذا وانت راه مدينة. حيد حيد ديك. بكات لي يما في عيني واللي ما تروحش وتخليني. وعاد خويا حمزة على الشميشه غتشمش قبل ما نمشي للدار ونرجع، الله يجيب لك الشفاء. السلام عليكم. فين ابويا؟ شكون؟ هاني لي هاني، كلشي مزيان. ريح فين؟ بسم الله. هاني فين غبرتي اخويا؟ الوقت. كلشي مزيان بخير؟ الحمد لله. فين؟ شحال هذا بقيتي تبان ما والو؟ جري عليا نجري عليك، راك عارف. واش كاين شي ضربات ولا والو؟ خويا انا بغيت نبعد من هذاك ال domaine، فهمتي اخويا؟ ما طلعنا والو من داك الشيء، فهمتي؟ غنضربوا الحبس فابور. انت اش من حبس ولا كدوق تتافل ما تلف تجبد لينا الحبس؟ ترى ما كاين لا حبس لا والو يا بو امين الصح. نمشيو ندبروا على ريوسنا اخويا. خويا عافيني من هذا الشيء، فهمتي؟ اش طلعنا اخويا من ديك الضربة اللي ضربنا مع داك خونا، سنبلنا وفي الاخر دا كلشي ومشى. هادي عندك فيها الحق، ولكن عشيري شي الضربة اللي كنجيب لك انا نارية، راه ما كاين لا غدر لا والو اخويا. خويا عافيني من هذا الشيء، انا جاي بغا نشرب معاك قهيوه، بارك عليا من هذاك الشيء. واش مزري يا صاحبي على والو اصاحبي؟ انت الله يهديك اصاحبي. خويا فيصل هذاك الشيء ما خدامش ليا اخويا، نشرب معاك قهوة مرحبا، ما كاينش اخويا صافي الله يعاونك، هذاك الشيء ما خدامش ليا. الله يهديك خويا أصاحبي. فيصل هذيك الطريق ما دياليش. الله يهديك اصاحبي، انت مدروس اصاحبي على والو اصاحبي. فين نهيلة؟ فين اخويا فيصل هاني؟ واش لاباس عليك؟ بخير، اش كتعاود؟ الحمد فين لله. تغبرة؟ واحنا اخويا مع الدنيا. ما بقيتيش خدامه؟ طبعا. فين؟ لا لا اخويا ما بقيتش خدام. علاش؟ موضوع طويل شوية. يلا يلا نشربوا شي قهوة يلا. والله واخا مزروبه غادي نمشي يلا. نشرب معاك يلا. قهوة. يلا اخويا مرحبا. فين مزيان؟ الحمد لله. مولين. أخويا. الحمد لله. لابس. شكرا اخويا. ما كانش عليك تعذب راسك اخويا فيصل والله. لا لا شربي بالصحة. الله يحفظك. وقولي لي دابا واخاك متغامري واحد شوية. مثلا صدمتيني انا ما فهمت هاني والو. نقول لك. هادشي اللي كاين. اش غنقول لك اخويا؟ غنخدم معاك ولكن بال paie ديالي. ال paie ديالك موجود على الخط. مرحبا. صافي مرحبا. شاف. شربي لي العصير ديالك. واه سي فيصل، واش غنبقاو نتسناو فيك اصاحبي؟ بالي خلاص اصاحبي، وبالي خلاص اصاحبي، راني راك عارف راه مول الوقت وكذا. يلا خلاص. لا لا لا، ما بيناش. وفين با عبدو؟ تعطلتي ليا صاحبي. واه مع الوقت عشيري، كلشي راك مزيان. عارف الوقت نايضه. فين؟ هاني الوقت. هاني. الله كلشي يحفظك. مزيان. عيطتي ليا مالك؟ خويا راه كاين عشية باغي نضرب واحد الضربة ديال واحد الفيلا. ها؟ وباغي نجيب لك هي واحد الطوموبيل اخويا. ها؟ وتضرب معايا في كلشي اخويا، باغي نشوف وطلع لي الدم من هاد البلاد، باغي نغيرها اخويا. Oui راه غنجي، ولكن راك عارف انا راه كنشري انا أنا ماشي معاك. خاصك عارف، ماشي تبقى بيني وبينك ما تقول ما فهمتش، ما عمرك شي واحد جبد ما سميتي ولا شي لعيب. الله يحفظك. خويا عبدو، راك عارف الهضرة أنا راه بيناتنا وما تخاف من والو. انا راه ماشي بحال هذاك خونا الله اخر الصح، هذاك الغدار هذاك. حمزة ترى دارك سيده صاحبي. ويلي اخويا، والله تديرك سيده بالرب، راه بقى فيا مسكينه صاحبي. ذهبوا الدارين الحصيصه كاملة ومشى في حالها. بديت نخضع لك بالله، انا ما سيروا تعاونوا معاه، حاولوا واش تعاونوا غادي معاه، نتعاونوا حاولوا معاه كذا. أخويا؟ واخا هو قدركم، ولكن شوف دير مع المزيان تيحل الله. فين هو صاحبك هانيه؟ صاحبي راه خليه يشوف الدرب. يلا المهم تصنت مزيان، انا غادي نكون في ال dépôt. ملي تسالي حتى l'affaire ديالك، جيب لي الطوموبيل، جيب لي الموتور، جيب لي المسائل، خذ رزقك سير الله يساعدك. صافي خويا، الله يعاونك، نزل الله يعاونك. الله يعاونك خويا عبد. يلا. وفين عشيري؟ وما تسكش في القهوة، عرفتك كتكون هنايا. فين؟ كلشي مزيان هاني. كلشي مزيان. صحة بخير، كلشي فين؟ مزيان. مزيان. بغيتك سمعتيني حتى لهنايا صاحبي. وبغيتك اخويا. هربنا من ديك القهوة على ود المشاكل وداك التخربيق، بغينا نفوتو في خطره صاحبي. خويا اسمعني، حتى انا راه باغي ندير بحالك، حتى انا باغي نشوف وباغي نبعد على هاد المشاكل وهادشي كامل، ولكن راه كاينه واحد الضربة فرقعه، واحد الضربة مليحة مليحة. ليش الضربة مليحة صاحبي، ونزيدوا عليهم واحد اللعيبات اخرين عاد ترجعني دابا لل domaine دابا. حتى انا ما بقيتش باغي حتى حاجة حتى انا صاحبي، حتى انا راه باغي خويا نبعد من هادشي كامل هنا. ديالاش خويا الضريبة؟ واحد الضريبة، واحد الفيلا عشية مسوقره ليا واحد ختنا كنت كنعرفها، فهمتي، هي اللي وراتني ال plan وكيفاش وهادي، ودابا انا عطيتها ليا حدا الازهر، ولكن انا ما عارفاش بالضبط. هذيك الفيلا قالت لي حمراء راه مقابله مع الازهر، فهمتي؟ هما اللي الذهب اللي كيبيعوا الذهب. كاين راه عندهم حانوت ديال الذهب في المدينة، ودوك راه ما كيعيشوش في المغرب، راه ما كاينينش، كاين الاساس بوحدو صاحبي، ولكن راه عامرة. اش بان لك اخويا؟ اخر ضربه ونهربوا نمشيو لتركيا ولا شي مدينة. صافي نضمونا الضريبة. على حسابي اخويا، على حسابي نمشيو مليحة. ضربه لصقت مشات عليها، وداك الشيء كامل اللي غادي نسوقو غادي نديو لعبدو خونا. اخر ضربه ما تبقاش تعاود تقلب عليا ولا هادي، انا هربت من هذاك القنت. واخر ضربه عرفتي شنو هي الاخرى ثاني؟ شنو هو؟ قول لي شنو هي؟ شنو هو؟ تلاقيت مع عبدو اللي كنا بعنا ليه الطوموبيل، عرفتو كازانوفا، وعاود لي على حمزة، قال لي راه داير كسيده وراه مريح في الكرسي المتحرك، هذاك اللي دنا الضربة كاملة، الضربة كاملة راه داير كسيده، خلانا ناعسين. وتصنت عبدو واش قال لي؟ قال لي اسمح لي هانيه الدنيا هانيه، وقلت لي صحيبي كون تلاقينا مع ديك الساعة نشوفوا حاجة اخرى. وراه الجزاء ديالو خداه من عند الله، راه ملي داروا هكاك وقع لي هذاك المشكل راه صافي، راه بحال تخلصنا حنايا. ايه واش غدير اخويا؟ واش قلتي يا اخويا؟ صافي مشات عليها، مشات حيد، شوفوا ويلا اخويا نمشيو نشربوا شي قهوة. اخويا هو الرزق ديالنا هو كاين مجموع، الفلوس كاملين. كلشي تباع. كلشي تباع اخويا، راه الرزق ديالنا دابا راه هو هنايا، كلشي مجموع هنا. شتي واش بان لك دابا اخويا؟ نقسمو من هنايا ولا شنو؟ اش غدير؟ هذوك الفلوس خاليين تما، انا غنوريك كي غنديرو ليهم. ونوض تبعني، نوض. مرحبا. نوض. شي حاجة مزيانه هادي. نوض تبعني، والفلوس انا عارف اش غندير ليهم. خويا حمزة، شوية ماشي مزيان، نريح معاك شوية ونمشي بحالي. هداك واحد شويه، ودي مسكين ما يدوم حاله. الصحة زينة اخويا، الله يشافيك، اللي بصحته ما يحمد الله. السلام عليكم. وفين البطل؟ وانت اخويا، انت دابا كيما درتي شحال هذا، وانت هذا راه مادي لينا. حيدي ديك الخدمة، ما تقيسوش. اريح اريح. وانت هذا راه مادي لينا. ريح، حيدي ديك الخدمة معاه صاحبي، راه مريض السيد. واش ما عندكش احساس ولا ما؟ بعدوا عليه وهضروا. واش حكار انتم ولا شنو؟ كون جيتو يا مواد راه مشكل. حيد. وانت هذا وهادو معاه من هنا. هذا حيد، حنا ما نقيسو دابا من والو. ماشي رجال. هذا راه مادي لينا، هذا مادي لينا باليزه ديال الذهب ومادي لينا باليزه هادو ديال معاه، هادو معاه، ما تعرفش، ما عندكمش احساس ولا شنو؟ اريح اريح على اريح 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 صاحبي، ريح ريح. اريح. معاه واش هذا قاد؟ عقلتي عقلتي عقلتي. حيد ديك ودار معاه. رزقنا. شو ماش من الرزاق دابا؟ خاص يكون عندك، ما كاين لا رزاق لا والو. وقف دوي معاه دابا. واش دابا لك دابا نديرو مع الانسانيه؟ واخا دير مع الانسانيه. هو تخلص، هو تخلص في الدنيا صاحبي، صافي نسى عليا. اللي غلب يعفى صاحبي. صافي نسى عليا داكشي، هو خلص. الدنيا دواره، غدا ولا بعد غدا تولي بحال ما هكا صاحبي. دير معاه صاحبي، شو كتشوف فيه مريح في الكرسي مسكين، لا صح لا والو، كتقول لي تعال فيصل. ويلي انتوما كاع حقره. هذيك الصحة. شوف هذوك الفلوس اللي ضربنا اللي غنقسم انا وياك، انا بعدا بالنسبة ليا ما عندي ما ندير بها، ما بقيتش باغي هذوك الفلوس ديال الحرام. غنتعاونوا مع هذا واخا هو غدر بينا وادي، حنا غنديروها في سبيل الله، غنتعاونوا معاه وغنديو السبيطار وصافي. نيت دوك الفلوس ديال الحرام انا مبغيتش نديرهم في جيبي. واش غادي نقول لك ابو امين؟ ما عرفت اخويا. راه يبقى فيك حتى شو ما بقاش فيك، هو شو كيدير شو حالك، ربي تخلص هنا في الدنيا. خويا امين، اللي بان لك انا معاك اخويا. صافي اخويا، صافي حيد عليا، نسى عليا الماضي. باغي والو. صافي نيت قلنا الضربة الاخرى هي هادي، فلوسها غنعاونوه، نوقفوه على رجليه، نوقفوه على رجليه، والاجر ديالنا راه عند الله. هذا هو اللي خاصكم ما تدوزوش بعضياتكم. ضربينا. غدا الدنيا هادي صاحبي، ما عرفتش اش كيتسناك. مسامحة، حنا مسامحين معاه، مسامحين معاه، مسامحة اخويا. مسامحة، ونديرو العملية وتوقف على رجليك ان شاء الله. يلا العزوة. واخا تغدرتي بينا حنا ما نقدروا. يلا العزوة، دفع دفع. دفع. شو المصلحة ديال الاخ هو يدي. يرحمون من في الارض يرحمكم من في السماء. يلا يلا.